السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاة أكبر راكبة أمواج في الجزائر بختة رمضاني. وبعد 15 يوما من البحث تم العثور على جثة بختة رمضاني 69 سنة بأحد شواطئ جيجل حسب عائلة الضحية. ومارست المرحومة وهي أم لثلاثة أبناء وجدة لشابة في العشرين رياضة ركوب الأمواج في عدة دول أوروبية وحتى إفريقية وعربية. كما عاشت بعيدا عن الجزائر لأكثر من 30 سنة، وعادت في السنة الأخيرة للعيش فيها وممارسة هذه الرياضة في شواطئ شينيوا بتيبازا. شدها ركوب الأمواج حين كانت في أجازة في سان ماريتا في جزر الكاريب في سنوات الثمانينات، ثم استمرت في تعليم تقنياتها وممارستها بالبرتغال. طورت قدراتها في منطقة الرأس الأخضر، وفي 2005 بات بإمكانها منافسة المحترفين في هذه الرياضة، حيث شاركت في 2008 ببطولة عالمية خاصة بالرجال، وتمكنت من الظفر بالمركز الخامس لعدم وجود بطولة مخصصة للنساء في هذه الرياضة. السلام عليكم ورحمة الله.